يلا بينا كده أقولك النانو بنانا بيعمل إيه؟ أنت فاكر إني مش هتكلم عن التحديث ده؟ لا يا معلم، انسى الكلام ده خالص. زي ما وعدتك قبل كده، أي تحديث بينزل أنا أول واحد بجيبهولك، وده اللي حاصل النهاردة. بص يا سيدي، النانو بنانا ده تحديث جديد نزل من جوجل جيميناي. لو معاك اشتراك فري بيك هتلاقيه موجود عادي، لكن المفاجأة بقى، أنا هقولك إزاي تستخدمه بالمجان بالكامل من جوجل استوديو اي اي. افتح جوجل عادي واكتب جوجل ستوديو اي اي. خش الموقع وسجل دخول بجيميلك. خد بالك ساعات بيظهر ايرور. ليه؟ عشان التحديث لسه مش متاح لكل الايميلات. الحل بسيط، غير جيميل ويشتغل معاك زي الفل. أول تجربة، تلوين الصورة القديمة. اسحب صورة قديمة، اكتب له حول الصورة من الأبيض والأسود إلى الألوان بوضوح. في أقل من 20 ثانية الصورة هتتلون كأنها لسه متصورة النهاردة. هنيجي بقى لدمج الصور. نختار صورة هشام وصورة القطة. برومت بسيط، الرجل يحتضن القطة ويجلس على أرضية في غابة. ثواني وبتشوف صورة جديدة جاهزة. تحفة بجد. تغيير الخلفيات بسهولة. جربت صورة هشام والقطة، قلت له غير الخلفية للجلوس في منزل واجعل وضعية هشام والقطة كما هي. النتيجة واو، ملامح زي ما هي والخلفية اتغيرت بالكامل. نانو بنانا بيعدل النصوص. ممكن كمان تغير أي كلمة في صورة 3D أو artwork. كتبت له غير الكلمة دي إلى لايف، والنتيجة نفس الستايل بنفس التأثير بس بالكلمة الجديدة. باختصار، النانو بنانا بيديك قوة تعديل الصور بالنص، دمج خلفيات، تلوين، تحسين جودة، وتغيير عناصر كاملة، وكل ده مجانا في فترة التجربة. بس بنسبة 100% قريب جدا هيبقى باشتراك. فلو الفيديو عجبك اشترك في القناة، اضغط لايك، سيب كومنت. استناني في اللي جاي أقوى بكتير.